السلام عليكم. اليوم أحب أقدم لكم ابتكار جديد، وهو كيفية صناعة دبابة تعمل بالتحكم عن بعد صغيرة وبأدوات منزلية بسيطة. أرجو أن ينال إعجابكم. الأدوات المستخدمة هي عدد يدوية بسيطة، إضافة إلى عدد 10 من بول بيرنات أو البول بيرنجز. حقيقة هاي البول بيرنات رخيصة جدا، صينية الصنع، يعني ممكن شراء عدد 2 منها ب$1. القطر الخارجي لهذا الكرسي، كرسي التحميل بول بيرنج، هو 35 ملم. القطر الداخلي 15 ملم. هذه هي المحامل الكروية، أنا اختارتها لكي تكون بمثابة العجلات الرئيسية، المين رولرز العجلة، بعدد 10. وأيضا قمت بقطع شفتات محاور مناسبة بطول 28 ملم، وأدخلتها إلى الكراسي الكروية طريقة التلبيس أو الحشر. طبعا التعليق مهم جدا لهكذا نوع من العجلات، فاخترت طريقة التعليق بالأعمدة الليل أو تورجن بارز، أعمدة الليل المستعرضة، وهي عبارة عن برغي لولب، قطر 3 ملم وطول 8 ملم، مثبت من إحدى الجهات، وحر الحركة صعودا ونزولا من الجهة الثانية هكذا. نشوف هنا ذلك لكي يقوم بامتصاص صدمات الطريق والمحافظة على استقرارية المركبة أثناء الحركة. أيضا استخدمت هذه الصفيحة المثنية على شكل يو شانل، اشتريتها طبعا عن طولها أمتار، وقطعتها من المواد المستخدمة في صناعة الشبابيك من الألمنيوم. طبعا ثم باقي الأجزاء كلها من الحديد، وهي صفيحة حديد قطعتين سمك 1 ملم. طول النهائي للعجلة راح يكون حوالي 30 سنتيم، والعرض 14 سنتيم. وهي ستكون ثقيلة طبعا. تصميم طبعا صممته سوف يشبه أحد عجلات الحرب العالمية الثانية، دبابة ألمانية باسم بانثر أو بانزر 5. وجدت أنه شكلها جميل. هذا المنظر أمامي، منظر خلفي. تعليق المستخدم، هيكل الرئيسي يوضح طريقة تعليق العجلات، وهذه الصفيحة الجانبية، وهذه أيضا الصفيحة الأمامية. إن شاء الله انتظروا الفيديوهات القادمة لمراحل تصنيع هذه الدبابة البسيطة. بقى أنه نوضح طريقة الحركة، اختبار الحركة للدبابة، نوضح آلية التعليق. هكذا نشاهد أن كل عجلة معلقة بصورة مستقلة صعودا ونزولا، حيث أن المركبة تبقى ثابتة
نسبيا أثناء الحركة. رغم مطبات الطريق. أيضا الجانب الآخر. طبعا الوزن الحقيقي سوف يكون أكثر من هذا، لذلك حركة التحريك سوف تكون بإزاحة أكبر. شكرا جزيلا، أرجو أن ينال إعجابكم.